بيه هذا الشاب؟ خلينا نسمع. عمي حسبوني جاهل. زين. حسبوني اهذري، حسبوني ما افتهم، حسبوني مو بعقلي. يعني انا هسه اعطي نفط خام اللي هو يطلع منه الغاز ويطلع منه الغاز ويطلع منه البنزين ويطلع منه الدهن ويطلع النفط الابيض ويطلع النفط الاسود وبالضيم والظلايم يطلع من عده، ونطي هذا كله هذا وش ناخذ؟ ناخذ غاز. انا ها بتاريخ العالم كله ما سامع بيه بس بالعراق. انا اليوم اريد الشعب العراقي يعني يعلق على هذا الموضوع. تعال اوقف اوقف. والله هذا الشاب يحكي صح، والله العظيم يحكي صح. اللي ما ذولا محللين الاطار كلهم لموهم ما يقدرون يحجون هالحكايتين اللي قالن هذا الشاب. احنا.